الفيديو فات the preposition of time on at حبيتوهم صح؟ تعال نشوف النهارده in و on at برضه بس هنا برضه الكلام عن place. يلا نشوف. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خلصنا خدنا الفيديو اللي فات البروبوزيشن بتاعت time in و on at هناخدهم برضه هم in و on at بس المرة دي هنيجي نتكلم عن place. تعالى نشوفهم مع بعض ونشوف هنتكلم عنهم ازاي. يلا. In on at prepositions for all place. In. We use in for describing places. The preposition in is used for the largest or most general places. يبقى لو تفتكروا في الفيديو اللي فات لما اتكلمنا عن التايم وقلنا برضو ان in بنتكلم عن حاجات general in time برضو هنا في البليسز برضو بستخدم in for general places. هنشوف examples مع بعض. مثلا you can say that I lived in London as a child. قلت فين في لندن؟ قلتش the general. He is a very famous person in Chinatown. قلت فين؟ مش موجود. يبقى كده بستخدمها مع ايه؟ الأماكن العامة. هنشوف examples أوضح ونشوفهم مع بعض. We use in with countries. For example, in England, in America, Egypt. يبقى ده كده زي country. طب ايه تاني غير countries with cities. So for example, in London, in New York, in Cairo. ودي نسبة برضه ايه cities. يبقى كده برضه مكان general ما قلتش فين بالظبط. طيب in enclosed space. enclosed space هي الأماكن المقفلة المقفولة. For example, in a traffic jam, in a building, in a car. خلي بالك car دي من ضمن transportation هرجع لها كمان خليك فاكرها. يبقى كان عندي هنا في مكان متقفل أو ليه حدود. مكان عندي متقفل أو ليه حدود. زمان يبقى traffic jam معروف فين أولها وفين آخرها. in a building برضه ليه حدود معاه. in a car ودي هعملها exception كمان شوية مش كلمة car لوحدها اللي هي transportation. أنا طلعت منهم إيه؟ طلعت منهم كده كلمة car هعمل لك mention عليهم تاني كمان شوية. on. The preposition of place on is used for more specific places. يبقى كده in for general, on for more specific places. تلاحظ برضه إن أنا خدت الموضوع من general وعمال إيه؟ أحدد فيه كل شوية. يبقى كده on general خالص الكبيرة خالص بتاعتهم. بعد كده on أبسط شوية طبعا at هتكون إيه؟ more specific. تعال نشوف. For example, you can say that he took a northbound trolley on a state street. on a state street. برضو يعني أنا كلمة موجود state street اسم شارع. طيب اسم الشارع specific more than a city. يبقى اسم الشارع ده أخص شوية من اسم المدينة. في حاجات أخص تاني جواه؟ طبعا اللي هو هيكون إيه؟ the number of the building. تمام؟ يبقى كده خدت city. طب لا طلعت من السيتي ستريت هطلع من الستريت number of building. يبقى كده عرفت ان كلمه at هتيجي مع ايه بس خليها كمان شويه عشان ما اتلخبطش. means of transport وسائل المواصلات. طب مش كانت كار من ضمن وسائل المواصلات؟ لا هقول لك عليها كمان شويه اظبط بس معايا. on a bus, on a train, on a plane. طيب بص كمان وسائل المواصلات اللي تقدر تقف وتتحرك جواها قول معاها on. تاني وسائل المواصلات اللي تقدر تقف وتتحرك جواها وتقول معاها on. طب البلين تقدر تعمل كده تقدر تتحرك you can stand and you can move. on plane you can stand and you can move. and on bus you can stand and you can move. but what about car؟ في العربية ما اقدرش ان انا اتحرك او ان انا امشي. تبع برضه بالنسبة لكلمة ايه؟ كلمة تاكسي. وانت بتقول in taxi او in a taxi او in a car عشان دول ما اقدرش you cannot stand or move inside them.
بس لو عندك انت تقدر انك عندك transport you can stand or you can move يبقى انت بتستخدم كلمه on. Clear؟ communication ways اي حاجه بتعمل بيها تواصل مع الناس. طب زي مثلا ايه؟ phone، internet، radio، television، computer. اوكي، يبقى كل الكلام لابتوب، يبقى كل ده انا بقدر اعمل بيه ايه؟ communication مع الناس مع with other people. طيب surfaces اي سطح زي مثلا ايه؟ انت بتقول on a table، on a wall، on the floor. يبقى كل دي عباره عن اسطح، اي حاجه يعني اي حاجه ليها سطح من فوق. اوكي on the roof. اوكي يبقى اي حاجه ليها سطح اقدر ان انا استخدم معاها كلمه ايه؟ on. at يبقى كده on in general، on more specific. طب بالنسبه لات لا تكون specific خالص بقى. يبقى the preposition at is used in the following description of place or position. يبقى انا هعمل هنا ايه؟ مكان معين قوي، لان انا كمان بعمله كاني بعمله description. يبقى انت ما تقدرش تعمل وصف الحاجه غير لما تكون حاجه ايه؟ specific قوي. نشوف examples. exact addresses or intersections. لا يعني كده عندي اماكن محدده بالظبط فين. يعني شوف كده example at 23rd Bridge Street، at 23 Bridge Street، at 23 Bridge Street. يبقى انا هنا اهو قلت اسم الشارع اللي اسمه بريتش ستريت. طب قلت ايه كمان؟ ده قلت الرقم بتاعه كمان. لما قلتش الرقم بتاعه ده كنت هتقول معايا on زي الاكزامبلز اللي فاتت. طبعا برضو زي رقم تاني، فانت بتقول مثلا at 734 State Street يبقى برضو اسم الشارع وقلت النمبر بتاع البيلدينج بتاعه. تمام؟ انا كمان specific location of points برضو نفس الكلام. في عندك انت منطقه محدده قوي، منطقه معينه قوي، زي مثلا for example at the Empire State Building. انا حددت، يبقى زي ما حددت the number of the building انا ممكن احدد كمان ايه؟ اذكر الاسم بتاعه. يبقى the number of the building او the name of the building. يبقى كده بالنسبه لي دي حاجه ايه؟ حاجه specific هستخدم معاها ايه؟ at the corner، at the bus stop. كل ده موجود في شارع بس حددته هو بالظبط نقطه معينه a specific point in the street. اوكي؟ يبقى زي ما قلنا لما ابتديت مع ان قلت ان الموضوع بالنسبه لي general خالص، جيت مع on وعملت له شويه specification حددت شويه، جيت مع at حددتها خالص. تمام؟ يبقى كده خدت الموضوع بالتدريج زي ما عملت مع preposition of time عملت برضه مع preposition of place. وهرجع اقول لك تاني مفيش fixed rules for prepositions. There is no a fixed rule for preposition. ما عنديش قاعده ثابته بالنسبه للpreposition. كل ما تقابلك حاجه write it down، اعمل نوت كده لنفسك اكتبهم عشان لو في exception تقدر انك انت ايه؟ تستخدمه زي ما هو. عندك انت الجنرال رول بتاعتك اللي احنا قلناهم في التو فيديوز دول، الفيديو اللي فات والفيديو ده. كده خلصنا احنا البروبوزيشن. اشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو جديد. سلام.